السلام عليكم مشاهدين الكرام. امرأة لم يحفظ التاريخ اسمها لكنه حفظ فعلها. امرأة صالحة كانت تعيش هي وزوجها في ظل ملك ظالم طاغ قتل زوجها لأنه آمن بالله عز وجل، فأخفت الزوجة إيمانها، وكانت تعمل في بيت فرعون تمشط بنت فرعون. وفي يوم من الأيام وقع المشط من يدها فقالت بسم الله، فقالت ابنة فرعون الله أبي، فصاحت الماشطة بابنة فرعون كلا بل الله ربي وربك ورب أبيك. فتعجبت البنت أن يعبد غير أبيها وأن يدعى معه إله غيره، فأخبرت أباها بذلك، فغضب فرعون وقال كيف يوجد في قصري من يعبد غيري؟ فدعا بها وقال لها من ربك؟ قالت ربي وربك الله، فأمرها بالرجوع عن دينها وحبسها وضربها، فلم ترجع الماشطة عن دينها وإيمانها بالله. فأمر فرعون بقدر من نحاس فملئت بالزيت، ثم أحمي عليها حتى غلى وأوقفها أمام القدر. فلما رأت المرأة العذاب أيقنت أنها إنما هي نفس واحدة تخرج وتلقى الله سبحانه وتعالى. فعلم فرعون أن أحب الناس إليها أولادها الخمسة التي تربيهم وتطعمهم، فأراد فرعون أن يزيد في عذابها، فأحضر أطفالها الخمسة تدور أعينهم ولا يدرون إلى أين يساقون. فلما رأوا أمهم تعلقوا بها يبكون، فانكبت المرأة عليهم تقبلهم وتشمهم وتبكي، وأخذت أصغرهم وضمته إلى صدرها وألقمته ثديها. فلما رأى فرعون هذا المنظر أمر بأكبرهم، فجره الجنود ودفعوه إلى الزيت المغلي، والغلام يصيح بأمه ويستغيث ويسترحم الجنود ويتوسل إلى فرعون ويحاول الفكاك والهرب، وينادي إخوته الصغار، ويضرب الجنود بيديه الصغيرتين وهم يصفعونه ويدفعونه، وأمه تنظر إليه وتودعه، فما هي إلا لحظات حتى ألقي الصغير في الزيت، والأم تبكي وتنظر وإخوته يغطون أعينهم بأيديهم، حتى إذا ذاب لحمه من على جسمه النحيل وطفحت عظامه بيضاء فوق الزيت، نظر إليها فرعون وأمرها بالكفر بالله والرجوع عن دينها، فأبت عليه ذلك. فغضب فرعون وأمر بولدها الثاني، فسحب من عند أمه وهو يبكي ويستغيث، فما هي إلا لحظات حتى ألقي في الزيت وهي تنظر إليه، حتى طفحت عظامه بيضاء واختلطت بعظام أخيه. والأم ما زالت ثابتة على دينها موقنة بلقاء ربها عز وجل. ثم أمر فرعون بالولد الثالث، فسحب وقرب إلى القدر المغلي، ثم حمل وغيب في الزيت، وفعل به ما فعل بأخويه. والأم ما زالت ثابتة على دينها وإيمانها، فأمر فرعون أن يطرح الرابع في الزيت، فأقبل الجنود إليه وكان صغيرا قد تعلق بثوب أمه، فلما جذبه الجنود بكى وانطرح على قدمي أمه، ودموعه تجري على رجليها، وهي تحاول أن تحمله مع أخيه، تحاول أن تودعه وتقبله وتشمه قبل أن يفارقها، فحالوا بينه وبينها وحملوه من يديه الصغيرتين وهو يبكي ويستغيث ويتوسل بكلمات غير مفهومة وهم لا يرحمونه. وما هي إلا لحظات حتى غرق في الزيت المغلي وغاب الجسد وانقطع الصوت، وشمت الأم رائحة اللحم، وغلت عظامه الصغيرة بيضاء فوق الزيت يفور بها. تنظر الأم إلى عظامه وقد رحل عنها إلى دار أخرى وهي تبكي وتتقطع لفراقه، فجاهدت نفسها أن تتجلد وتتماسك، فالتفتوا إليها وتدافعوا عليها الطفل الرضيع، وانتزعوا الخامس الرضيع من بين يديها، وكان قد التقم ثديها. فلما انتزع منها صرخ الصغير وبكت المسكينة. فلما رأى الله سبحانه وتعالى ذلها وانكسارها وفجيعتها بولدها، أنطق الله عز وجل الصبي في مهده وقال لها يا أماه اصبري فإنك على الحق، اصبري فإنك على الحق.
فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. ثم انقطع صوت الرضيع عنها وغيب في القدر مع إخوته، ألقي في الزيت، وفي فمه بقايا من حليبها، وفي يده شعرة من شعرها، وعلى أثوابه بقية من دمعها، وذهب الأولاد الخمسة، وها هي عظامهم يلوح بها القدر، ولحمهم يفور به الزيت. تنظر المسكينة إلى هذه العظام الصغيرة، إنهم فلذات كبدها وعصارة قلبها، كأن قلبها أخرج من صدرها، وتركوها وحيدة وتولوا عنها. كانت تستطيع أن تحول بينهم وبين هذا العذاب بكلمة كفر تسمعها فرعون. لكن هذه المرأة المؤمنة الصابرة التقية علمت أن ما عند الله خير وأبقى، فلم يبق إلا هي. أقبلوا عليها ودفعوها إلى القدر، فلما حملوها ليقذفوها في الزيت نظرت إلى عظام أولادها، فتذكرت اجتماعها معهم في الحياة، فالتفتت إلى فرعون وقالت: لي إليك حاجة. فصاح بها وقال: ما حاجتك يا امرأة؟ فقالت: أن تجمع عظامي وعظام أولادي فتدفنها في قبر واحد. ثم أغمضت عينيها وألقيت في القدر، واحترق جسدها وطفت عظامها. فلله در هذه المرأة المؤمنة التقية الورعة، ما أعظم ثباتها وما أكثر ثوابها. لقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء شيئا من نعيمها، فحدث به أصحابه رضي الله عنهم قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما كانت الليلة التي أسري بي فيها أتت علي رائحة طيبة، فقلت: يا جبريل، ما هذه الرائحة الطيبة؟ فقال: هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها. فما أكثر نعيمها عند الله عز وجل. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.